الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في صحة جيدة ان شاء الله. جبتكم معايا ديروا دورة، عشاق البحر. هذه ستيديا، البحر راه calme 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 بزاف، راه شباب. مدام moyen. واه معليش، لا انا نقطعها معليش، ديرها moyen. هذاك rouget rouget de roche. هذاك rouget de roche هذاك هو. راني وليت معكم. شريت sépia. كاين بزاف ما يعرفوش ينقوا ال sépia، بالك دوك انا نوري لهم كيفاش، راني عارفه بزاف يعرفوا، بصح كاين تاني بزاف ما يعرفوش. شريت شوية rouget de roche، يعني والله صوالح خيرات بلادنا الله يبارك ما شاء الله، يعني شابين بزاف. نوري لكم كيفاش تنقوا ال sépia. Bon نحو لها الاولى كاع، نحكموا هكا الحبة. شوفوا على بالكم ال sépia ماشي كيما ال calamar، ال sépia هي اللي فيها l'encre. نحو هذا هكا قسمتها هنا، شوف هكا، وهنايا في الوسط كاين كي شغل فمها نقلعوه دائرة هكا. شوفوا نديرو في الماء، في الخارج l'encre de seiche يسموها seiche بالفرنسيه، l'encre de seiche يطيبوا به. حنايا ما عندناش هذيك الثقافة باش نطيبوا. ان شاء الله راكم تشوفوا درت هكا، دركت عليها، خرجت هاد العظمة هذه تاع ال sépia. شوفوا نحاولوا ما نتقبوش، خاطر كاين كيس، نحاولوا ما نتقبوش باش ما نتعمروش كاع l'encre. ها ولا الكيس غير شوية هكا نجبدو، ها هكا وهكا بهذا الشكل هذا. نغسلها، مكاش شكون اللي يصور. بهذا الشكل هذا، شوف هكا. دوك نقلعو هاد القشرة، هاد الجلدة، هاد transparente منا، ها بهذا الشكل هذا. شوف هكا نتحصلوا على حبه sépia نقية. تكون نعاود نزيد نغسلها، ما غسلتهاش غير شللتها، ها بهذا الشكل هذا. هكا نديرها في الماء، وهادو الجنحين تاعها شوفوا نزيدو نقلعو، عندنا زوج منا، وحده منا وحده منا، ما نقيسوهمش. شوفوا ها هادو دوك نقلع لهم هذيك الجلدة اللي مغلفتها بهذا الشكل هذا. ها شوف هاكا يجوا فوق الظهر تاع الحبة تاع ال sépia. هكا نقلع هكا الجلدة هذيك، هو غشاء شفاف، يعني كاين اللي ما يعرفوش راني نوري لهم كيفاش يديروا، واللي يعرفوا الله يبارك ما شاء الله عليهم. شوفوا هكا، ها وهذه هي. نوريكم كيفاش نغسلها. ها هكا شوف، ها شوف كيفاش، ها الحوت هذا يبغي الملح، les tentacules هذوك وهذوك. ها شوف sépia تجيب الروز، تجيب الجلبان، تجيب la sauce، تجي طيبو ديروها في البايله بهذا الشكل هذا. نكمل نقي انا الحبيبات اللي عندي ونرجع معكم ان شاء الله باش نديروا الوصفة تاع نهار اليوم. وليت معكم باش نطيبوا ال sépia تاعنا اللي كنا غسلناها طبعا. هنا راهي كاملة مازال ما قطعتهاش. قبل اي شيء رايحة نتمنى بمناسبة الدخول المدرسي لوليداتنا النجاح والتوفيق ان شاء الله باذن الله. الله يفرح كاع الامهات والاباء ان شاء الله، رانا نتعبوا على جالهم ان شاء الله هما تاني يفرحونا. ان شاء الله يا ربي يكون عام خير، يكون عام نجاح، يكون ان شاء الله يا ربي وليداتنا يتوفقوا في الدراسة تاعهم. قلت لكم ال sépia تجيب عده طرق. انا كنت باغية نديرها طاجين بالجلبانه. ومن بعد كي شفت الكميه، malgré كيلو، مين غسلتها ولات انا كشغل مرغابه. نبغي نمشي، نبغي اللي يجي عندي زعما نحط له، جارتي، soit صاحبتي، soit حبيبه، soit فاميليا، soit نبغي اللي يكون هنايا ما ياكل. وهذه بانت لي قليله، قلت نديرها sépia ب la sauce وندير معاها شوية تاع الروز. يعني وصفه تاع الروز هذه سهلة بزاف. بكري كنا نديرو كارديلو، كنا نخلطو ال sépia مع الروز direct، بصح انا اليوم رايحة نطيبهم لكم كي شغل طيب بنين au même temps présentable، يعني حاجة شابه، يعني تقدروا تحطوها هكا الضياف وما تحشموش. sépia c'est normal ما تحشموش، هاي غاليه، بصح انا كيلو باللي من موالفه بزاف باللي غير شويه، ماشي مداري نحسب بالكيلو. Bon، ان شاء الله تتبعوني في الوصفة وان شاء الله تنجحوا في الطريقه. بسم الله، نبداو. ال sépia تاعنا راح نطيبوها ب la sauce. شوفوا، عندنا الثوم كمية اكبر من البصل، الثوم، عندنا الرند، عندنا فتاته شوية تاع بصل مرحي، وعندنا حبيبه طوماطيش هكا مرحيه، وتوبل، عندنا فلفل كحل، شوية فلفله حمراء، و ما نبغيش ندير التوابل بزاف في ال sépia. علاه؟ ال sépia عندها goût شباب، غير نبداو نكثروا لها في les épices ال goût تاعها يروح. على ديك ما بغيتش نديرها مع الروز، بغيت ندير ال sépia وحدها هكا، فلفل كحل، شوية الثوم، شوية بصل، شوية طوماطيش تاع العلبه، شوية طوماطيش مرابيه، شوية فلفله حمراء، الرند، ça y est، هي هكا déjà تكون بنينه بزاف. يعني الحوت déjà بنين، ما نبقاوش نخلطوا له في les épices. بكري كنت ندير الكمون، ندير راس الحانوت، ندير ال goût تاعها يتودر. من بعد بشوية وليت نقص، وليت نعرف باللي كي وليت نتفرج هكا بزاف les grands chefs وكلشي، نعرف باللي ما لقناش نودروا البنه تاع كاش حاجة بالتوابل، parce que يبدلوا لها البنه. ايا راح نديروها دروك ان شاء الله. ندو طاجين، ال sépia تاعي قطعتها هكا مربعات، هكا morceaux شوية كبار باش تبان، ماشي فتايت فتايت. ديت طاجين درته يحمى، ندير واحد زوج مغارف هكا تاع زيت، نهرس الثوم تاعي ولا رابوه، كي كل واحد وكيما يبغي. غير تحمى الزيت تاعي ندير الثوم تاعي، نزيد هذيك شوية تاع البصل، بهذا الشكل هذا. نزيد ال sépia تاعي، نقليها مليح مع الثوم والبصل. بدكم قلوها مليح مع هذاك الثوم والبصل. البصل شتو درنا غير شوية، الثوم كثر. البصل تعرفوا شنو الفائدة تاعه؟ شغل يتقل المرقه، la sauce مليحة. نضيف فلفل اسود، نضيف فلفله حمراء حلوة هذه، نزيد كمية الملح، كل واحدة دير على حسب عينها ميزانها، ونقلي مليح. من تتقلى عندي هكا نضيف الحبة تاع الطماطم المرابيه، نضيف ملعقة تاع طماطم مصبره ونقلي، نحرك مليح هكا. نضيف ورقتين تاع رند، اختياري، ممكن اللي ما يبغيش، بصح الحوت دايما راكم عارفين يجي فيه الرند، يجي فيه المعدنوس، زعما تطيقوا ديروا هاد المنكهات. انا حندير ورقتين تاع رند، ماشي حندير معدنوس ولا نخليه كيما هكا. نمرق كاس ما هكا تاع محامي ساخن هكا، نقص عليها ونخليها طيب. نولوا للرز تاعنا. هنا ديت زوج كيسان رز، شللتهم مليح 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 باش طار منهم كاع داك النشا، ومن بعد نفختهم في هاد الماء هذا. هنا ديت كاس جلبانه. راكو عارفين ال sépia تجي شوية مرغوبه، زعما شوية قليله، ولا كنتو عائلة ولا يكون عندكم حاجة ولا القلق تزيدوا معاها حاجه. ما كاش كيما الروز يواتي مليح ال sépia. زوج كيسان روز، كاس جلبانه. انا عبرت بهذا الكاس، راح نعبر ربع كيسان ما غالي يعني حامي. اول حاجة ندو la cocotte تاعنا، ديت ملعقة تاع السمن، نزيد لها زوج مغارف زيت، نضيف حبيبه بصل وشوية ثوم مرابيين، خليهم مليح يتقلع عندي البصل والثوم. ندير هذيك الكمية تاع زوج كيسان تاع الرز اللي كنت نفختهم، نقليهم مليح تاني مع هذاك السمن والزيت التوابل. ندير شوية سكنجبير وشوية كركب، ما تكثروش كركب، شوية فلفل اسود، ني باغية الرز تاعي يجيني صفر، شوية فلفل اسود، شوية زعفران، نخلط هكا ونقليه مليح، شوية ملح. هنا نحسب ربع كيسان ما حامي، راني نديره حامي. زوج، ثلاثة، أربعة. ها هو راه حامي. يتقلى عندي الرز تاعي، نضيف هذيك الكاس تاع الجلبانه، نضيف ورقة رند، ونمرق بهذوك ربع كيسان تاع الماء غالي تاعي. شوفوا غلقوا la cocotte تاعكم، كي تبدا النفس تخرج صاي تبدا تصفر، نقصوا لها كاع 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 كاع، حسبوا لها 10 دقائق وطفوا عليها. هذا روز اكسبريس بالخف يطيب. بغيت تسمعوها هكا تصفر، نقصوا كاع الفرن، خلوها طيب على نار مهيله 10 دقائق. 10 دقائق على الروز قلت لكم نقصوا عليه، من تصفر الكوكوطه نقصوا عليه 10 دقائق، الروز تاعكم يكون واجد. malgré يكون فيه هكا شوية مرقه، درك من تبلعوا عليه وتخلوه يجي وقت الفطور يكون هو كاع شربها وتفرتت هكا. même الجلبانه هذه جلبانه طرية بزاف، نداري نطيبها زعما بالخف الطيب، راهي طيبة. دروك نطفوا على ال sépia تاعنا ونرجع معكم ان شاء الله باش تشوفوا الطبق تاعنا ان شاء الله في طبق التقديم. رجعت معكم، ها هو الطبق تاعنا في الطبق النهائي. تنجموا تقدموه كيما هكا روز مع ال sépia، تنجموا تقدموه كيما هكا، كل واحد زعما كل واحد كيما يبغي ياكلها. ال sépia ب la sauce تجي بنينه بزاف. انا بغيت نديرها وحدها وندير روز وحدها باش من حنا بكري كنا نقولوا له كارديلو نخلطوه، بصح تاع دروك راهم يبغوا ياكلوا زعما على حساب العين. ماشي تزيين زعما كبير بزاف، شوية روز شوية معدنوس وصاي، هذا ما كان. المهم في البنه، الحوت في بنته، الحوت تاكلوه غير هكا. كاين عندك شي crustacés ياكلوهم خضرين، يعني تاكلوه هكا بلا ملح، ملحة من ماه، تاكلوه غير هكا ويجي بنين. ان شاء الله يرخصوه لنا برك. هذا هو فطورنا نهار اليوم. ان شاء الله تعجبكم الوصفة، ان شاء الله ديروا لي j'aime. بغيت نقول لكم باللي راه التفاعل ناقص بزاف، يعني راني نشوف، راني نمد الحمد لله يا ربي اللي نطيق عليها نمدها لكم، ماذا بيا نمد لكم اكثر واكثر. وفهمتكم باللي هذه هي الامكانيات تاعي، كون جا عندي امكانيات كبار كل يوم ندير لكم فيديو. المشتركين يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. راني نحاول نجاوبكم كاع على التعليقات تاعكم، وماذا بيا تعاونوني ان شاء الله، خاش بفضل ربي وفضلكم. نتوما اللي تبارطاجوا، نتوما اللي تعلقوا، نتوما بارطاجوا مع الاصدقاء تاعكم في مواقع التواصل الاجتماعي هكا باش تكبر القناة تاعنا باذن الله. كاين حاجة واحدة اخرى، راهم اقترحوا لي نبدل العنوان تاع القناة. قالوا لي المطبخ المستغالمي بزاف يبغوا يدخلوا من يقولوا بالك هادو غير وصفات تاع مستغالم كيما ناس الشرق وكل شيء، مع انا زعما ندير من كل جهة، يعني من كل. درت لكم presque من مستغانم، بصح ندير تاني اطباق من ولايات اخرى، من بلدان اخرى، حلويات ماشي تاعنا. يعني قالوا لي بدلي العنوان. الا عندكم اقتراح هكا عنوان يكون شباب وما يكونش طويل بزاف، يكون صغير ويكون جذاب، تعاونوني به. ماذا بيا انا ندي بزاف اقتراحاتكم. اللي ماشي مشتركين وهذا وراكم تشوفوا في القناة تاعنا، مرحبا بكم، اشتركوا حبيباتي فضلا وليس امرا. طبعا زوروا القناة وشوفوا لي بعض الفيديوهات اللي عجبوكم. هذه امكانياتي في التصوير خاطيني، انا نعرف نطيب، نصور غير بالهاتف. اذا عجبكم الفيديوهات ولقيتوا القناة عجبتكم، ديروا j'aime و partagez مع الاصدقاء تاعكم. ما بقى لي غير نقول لكم اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. دمتم في رعاية الله وحفظه، ومع السلامه، الى فيديو قادم باذن الله.